السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دكتور سيفي مراد، طبيب مختص في أمراض الأنف والأذن والحنجرة. حبيت ندير الفيديو هذا باش نتكلم عن الكورونا والكمامة، le Covid et le port de la bavette ou bien le port du masque. قبل ما ندير الفيديو هذا حبيت نعطيكم واحد la vidéo. سيدنا محمد صلى الله عليه واله وسلم. رانا في la morgue تاع جوانفيل. شوفوا، سبحان الله بحمد، الجزائريين بالاخص البليديين يموتون بصمت. شوفوا الصنادق، نسال الله عز وجل ان يلطف بنا وان يرحم هؤلاء يا رب العالمين. هم صنادق امام la morgue وكولوا في المقبرة والعياذ بالله. يقول له صندوق ولا موت عادي. لما يقول له صندوق يعني كورونا ولا موت عادي، معناتها يحلوا له قبر عادي. أسأل الله عز وجل أن يلطف بنا يا الله. فينا أطفال ورجال وشيوخ وعجائز، فاللهم ارحمنا بهم يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا هذا البلاء والوباء يا رب العالمين. يا رب ارفع عنا هذا الوباء. راكم عارفين عندنا أحباب وجيران وإخوان يموتون في صمت ويدفنون في سر وفي صمت، وما يحضروش الناس ليهم حتى التعازي. ديور الموتى ما كان اللي يدخل لهم، ما كان اللي يعزيهم، يعني يبكوا وحدهم، يقعدوا وحدهم. أسأل يموتون في صمت ويدفنون في صمت نتيجة اللامبالاة. يعني أنا آسف جدا، كاين بزاف من الجزائريين ماهوش حاس بالوباء هذا، ماهوش حاس بخوته الجزائريين اللي راهم يموتوا في البليدة ومدية وعين الدفلة والجزائر العاصمة. يقول لك راني بعيد ما يلحقنيش، راني في القالة، راني في تمناست. يلحقك المرض هذا. الوباء le coronavirus قطع البحار والمحيطات. دونالد ترامب ضحك على الاوروبيين عنده 21 يوم، لحقوا هذا الفيروس حتى الولايات المتحدة الامريكيه. Il a fait des ravages وراه قتل الاف، عشرات الالاف تاع الامريكيين. Bon، الهدف تاع هذا la vidéo هو التعريف بالكمامه او le masque او la bavette. هذه la bavette او الكمامة او le masque هي وسيلة من وسائل محاربة الفيروس. C'est un moyen de protection contre ce virus. يعني هذه تمنع نشر الفيروس. الناس راهي لما تشوف الارقام اللي راهي منشورة هنا نتاع اعداد الناس المصابين او الناس الموتى، يقول لك ما كانش في الجزائر، ما عندناش الكورونا وحنا ما يدير لنا والو هذا le Covid. هادو الارقام اللي راكم تشوفوا فيها هما ارقام تاع الناس اللي خضعوا للكشف، c'est les gens qui ont été dépistés. نعطيكم مثال pour être clair، باش نكون واضح. في كوريا الجنوبية وفي المانيا le dépistage او التشخيص، كل يوم يديروا التشخيص ل100,000 نسمه، 100,000 مريض يديروا لهم التشخيص في النهار، dépistage. Donc كي دير dépistage او التشخيص ل 100,000 مريض راح تلقى 8000 مريض، وهنا راك تحتوي هذا الوباء. هنا في الجزائر نديروا بين 60 و 120 تشخيص في النهار. كوريا الجنوبية دير 100,000 تلقى 10,000، انت دير 80 تلقى 8. Donc هذه le nombre، العدد نتاع الناس المصابين راهو مش مرتفع parce que ليس لدينا تشخيص. Bon، parlons دوك نعقبو la bavette، le masque. كاين العالم هذا انقسم الى اثنين في الوباء هذا. كاين les pays occidentaux، الدول الغربيه، وكاين الدول الاسيوية. Les pays occidentaux, ils ont opté pour le confinement. يعني هذا الوباء راه il a pris tout le monde de vitesse. الدول الغربية خذاو الاختيار تاع الحجر الصحي باش يحدوا من انتشار هذا الوباء. الدول الاسيوية كانوا اذكى واذكى، داروا الاختيار تاع حمل الكمامه. النتيجة بعد 21 يوم الموت تحصد في اوروبا وامريكا. وعندنا بينما في اسيا مثل كوريا الجنوبيه، هونغ كونغ، سنغافوره، هناك تراجع كبير في عدد الناس المصابين. نعطيكم مثال واضح: هونغ كونغ اللي هي دويلة يعني ماهيش كبيرة بزاف خلاص، فيها 7 ملايين سكنه، فيها اكبر كثافة سكانية في العالم، فيها 7 ملايين ساكن، ما عندهمش حجر صحي. Ils ne sont pas sous confinement. عندهم حالتين تاع وفاة. Ils ont deux cas de décès. الناس السكان تاع هونغ كونغ يخرجوا ويروحوا يركبوا في النقل ويروحوا للعمل تاعهم ويقضيو صوالحهم. بصح 7 ملايين نسمة تاع هونغ كونغ كي يخرج يلبس الكمامة. Quand un habitant de Hong Kong sort de chez lui, il porte le masque. علاه؟ Parce que les Asiatiques, ils ont compris. Le Covid, هذا الكورونا هذا، le virus هذا، باش يدخل في جسم الانسان يدخل عن انف ولا عن الفم. Donc كي نغلق له الباب ما عندوش منين يدخل. Il n'a pas de voie d'accès. هما نجحوا في السياسة تاعهم، في السياسة الصحيه، le port de bavette plus dépistage. Les Européens، الاوروبيون والامريكيون، ils ont opté pour le confinement. علاش الاوروبيين خيروا le confinement؟ Parce que ما كانوش يستناو في انتشار هذا الوباء. Ils ne s'attendaient pas à une épidémie d'une telle ampleur. Ils n'étaient pas équipés en masques. ما كانوش عندهم العدد الكافي من الكمامات. Donc باش يسكتوا الشعوب تاعهم طلبوا منهم ولا قالوا لهم باللي هذا الكمامة هذه باش ما c'est pas la peine تلبسوها، ما تلبسوهاش، ما تحميش الناس. بعد 15 يوم راحوا ils ont opté pour le confinement. الناس قعدوا في le confinement والمرض زاد انتشر. هنا كاين deux études qui ont été faites، كاين زوج دراسات. كاين واحد الباحث الماني اسمه البروفيسور هندريك ستريك. هذا بروفيسور هذا c'est un professeur en virologie، في علم الفيروسات. لما انتشر المرض تاع la maladie، المرض تاع الكورونا في المانيا، كاينه واحد المدينة في المانيا انتشر فيها الكورونا بكثافة كبيره. هذا البروفيسور هز الفريق نتاعو وراحوا للمدينة هذه. وين يسمع باللي دار فيها وفيات تاع الكورونا يروح هو والفريق تاعو كيما la police scientifique ويبحثوا على الكورونا في هذا الدار، يبحثوا في les poignées تاع البيبان، يبحثوا في السطوح، يبحث في التليفون، يبحث. بعد 10 ايام وهو يبحث لحق لهذه la conclusion: هذا الفيروس تاع الكورونا ما يعيش فوق السطوح. ما لقاش، يعني دار اللي يموتوا فيها زوج ولا ثلاثة من الناس يدخل ثم البروفيسور في النهار هذاك هو والفريق تاعو يبحث عن الفيروس فوق الطابله، فوق الروبيني، في ال télécommande، في التليفون، في الحاسوب، ما لقاش. Il n'a pas trouvé de virus. Le virus راه عايش في الهواء، il vit dans l'air. Donc la transmission، انتشار الفيروس، la transmission du virus se fait par voie respiratoire، على الجهاز التنفسي. هذه الحاجة هذه الاولى. ثانيا، كاين فريق نتاع باحثين فيزيائيين واطباء في اليابان داروا بحث عن الافرازات تاع الرذاذ نتاع الانسان، يعني الانسان، l'être humain quand il parle. حكموا une salle، حكموا حجره فيها مساحة تاع قسم فيها à peu près 70 mètres carrés وحطوا فيها 10 من الناس، 10 personnes، ومن بعد avec des caméras qui sont ultra sensibles يمشيو باللازر يتبعوا الافرازات نتاع البزاق تاع la salive، les gouttelettes salivaires اللي يخرجوا من عند الانسان. كي يعودوا deux personnes، زوج من الناس يهضروا، يخرج مع الهواء. كي يعود الانسان هاني دوك يعني نهضر معاكم كاين الهواء يخرج من الجهاز التنفسي تاعي مع الصوت. كاين قطيرات صغيرة تحمل الفيروس. من بعد كي يتبعوا هذوك القطيرات، كاين قطيرات c'est de l'ordre de 10 de من 10 ميكرومتر الى 500 ميكرومتر. القطيرات الكبيرة تطيح في الارض. اما القطيرات الصغيره, les microparticules, تبقى en suspension في الهواء. Après 20 minutes, بعد 20 دقيقه, تبعوهم ب les caméras و laser. اليوم باللي après 20 دقيقة هذوك القطيرات اللي بقاو في الهواء ينتشروا في الحجرة كامله. Donc هذا le Covid, le virus تاع le Covid راهو في الهواء اللي نتنفسوا فيه. Donc l'idée اللي كانت من قبل باللي راح غسل يديك ب le gel hydroalcoolique وغسل بالجافيل و les surfaces ومنا, non. هذه les Asiatiques, ils ont compris ça. فهموا باللي هما ils ont l'expérience avec les épidémies. هما عندهم خبره مع الاوبئة هذه. فهموا باللي كل مرض يقيس الجهاز التنفسي يدخل منها, يدخل اما على الانف ولا على الفم. غلق له الباب وغلق له الطاقه, le virus ما يقدرش يعيش. Le virus هذا لازم له الرئة تاع بنو ادم باش يتكاثر فيها. كي لو كان كل واحد يغلق له الباب ويغلق له الطاقه, هذا الفيروس يبقى في الطبيعه. في الطبيعة il ne peut pas subsister, il va se dégrader ويروح. Donc هما les Asiatiques, ils ont compris. لبسوا les bavettes, يعني اي Asiatique يخرج برا يلبس الكمامة تاعو وما كاين حتى Asiatique يعدي الاخر. نعطيكم مثال: نركب في حافله, حافلة تهز 50 شخص. انا عندي الكورونا وراني مريض بالكورونا وراني عندي السعال، نركب في الحافلة ما نقدر نعدي حتى واحد. اذا كان 50 انسان، 50 شخص راكبين في الحافلة ودايرين الكمامات تاعهم, si tout le monde porte son masque وانا راني ركبت معاهم داير الماسك تاعي، ما نقدر نعدي حتى واحد. لماذا؟ على خاطر كون نتكلم ولا نسعل ولا نعطس، les microparticules يبقاو داخل، ما يخرج والو، يبقاو داخل الكمامه. والناس اللي معايا ما يقدرش يعقب لهم le Covid, le coronavirus. Pourquoi؟ Parce que الباب مغلوق والطاقة مغلوقه, donc le virus ne se transmet pas. ولهذا في هونغ كونغ ما زالت الناس تعيش طبيعيا. يعني في هونغ كونغ وفي كوريا الجنوبية وفي سنغافوره، راهم عايشين، يقضوا في صوالحهم، ما عندهمش الحجر الصحي وما عندهمش انتشار الوباء. استطاعوا ان يحتووا الوباء. Ils ont pu contenir cette épidémie. Bon. ما هو الدور تاع la bavette؟ ما هو الدور الكمامه؟ ما هو الدور تاعها؟ C'est quoi son rôle؟ هذه الكمامه، يعني هذا le virus يدخل باش يتكاثر هذا le virus في بلاصه. نعطيكم مثال: في برج بوعريريج هنا، باش يتكاثر هذا le virus لازم يقتل على الاقل مئات، لان الانسان كاين le porteur sain، كاين انسان اللي راهو مريض، يعني مصاب بالفيروس، بصح ما عندوش اعراض كبيره، عنده سعال خفيف او حمى خفيفه. هذا ما عندوش une concentration كبيرة في الجسم تاعو. بصح الانسان اللي بدا مرض، عنده la toux et cetera، راه مرض في حاله en état avancé، هذا عنده une grande production نتاع le virus. ولما يموت الانسان هذا يعود يخرج مليارات نتاع الفيروسات. Donc هادو les virus هادو ينتشروا في الطبيعه، ينتشروا في الطبيعه. Pour limiter la diffusion نتاع les virus هادو، حنا قلنا الفيروس هذا باش يقدر يعيش، ما يكونوا مئات المليارات باش يقدروا يعيشوا، لازم يدخلوا في الرئة تاع جسم الانسان. من يدخلوا؟ هاو الباب وهاي الطاقه، ماشي العينين، ماشي les yeux. يدخلوا على le nez ويدخلوا par la bouche, essentiellement par le nez. يدخل على النيف، يدخل كي ندير هكذا, quand j'inhale, يدخل le virus. كي ندير له هذه هكذا، كي نخرج برا نلبس هذه، الفيروس ما يدخلش. والانسان اللي راه برا مريض، même مريض عنده الكورونا، مريض في حاله خطيره، يمشي في الطريق وعنده هذه، ما يعدي حتى واحد. هذا هو le rôle de la bavette. ولهذا من المفروض le port de la bavette يولي obligatoire، يعني هذا وضع هذه الكمامة يولي اجباري. ونطلب من سيادة رئيس الجمهورية ان يعمم حمل هذه الكمامة لحد من هذا الوباء, parce que c'est la seule solution، لانه الحل الوحيد. ما كاين حتى دواء, il n'existe pas. de médicament pour ce virus. ليس هناك دواء لهذا الفيروس. يعني الانسان اذا كان مرض بالكوفيد، اذا كان ارتاح، راهو بالقدرة تاع ربي. Voilà، هذا ما كان. Bon، نهضروا دوك على les bavettes. كاين الناس بزاف مساكن ما على بالهمش de quoi il s'agit. تقولوا علاش ماكش داير la bavette، الكمامه؟ يقول لك ما على باليش وين نشريها، ومعقمه ولا مش معقمه، و est-ce que نطيشها ولا نرميها ولا نخبيها ولا. La bavette، حنا nous ne vivons pas dans un pays كيما l'Allemagne ولا le Japon ولا les États-Unis، وين نشري la bavette jetable، نلبسها كل 4 سوايع، 5 سوايع نطيشها. حنا non، nous n'avons pas les moyens، ما عندناش الوسائل باش نديرو هكذاك. حنا نقدروا نديرو des bavettes réutilisables. معناتها une bavette هي كمامه مخدومة بالكتان، نلبسها الصباح كيما اللي نلبسها هذه، العشية ولا نلبسها كي نخرج لبرا. الا شتا راح نقضي حاجة عند l'alimentation ولا عند l'épicerie ولا راح نشري الخبز، كي نجي خارج من داري نلبسها. لماذا؟ باش ما نعديش الناس وباش الناس ما يعديونيش، وما نحيهاش، ما نحيهاش خلاص. كي نخلص نرجع للدار، عندي ثلاث طرق باش نعقمها. يعني ماهيش خلاص، ماهوش تعقيم، une stérilisation complète. معناتها نحي لها الفيروس. هذا الفيروس il est sensible، هو حساس بزاف للصابون والحراره. نقدر نغلي الماء، نطفي الغاز، نحكم la bavette هذه، نحطها في الماء الساخن، نحطها لمدة 3 دقائق، نجبدها، نغسلها بشوي صابون وننشرها، ما فيهاش الفيروس. غدوه نقدر نلبسها. نقدر العشية كي ندخل الدار نغسل la bavette تاعي بالماء سخون والصابون، ننشرها. كي تنشف غدوه قبل ما نلبسها je la repasse، نحددها برك، ما فيهاش فيروس. هذا هو التعقيم، c'est pas compliqué، ماهيش معقدة خلاص. La bavette هذه تتخيط كيما هنا في برج بوعريريج كاين les ateliers de confection، كاين ناس محسنين، يعني كاين un mouvement كبير تاع les associations de bienfaisance، كاين ناس محسنين وكاين des ateliers مساكن اللي راهم متطوعين. نروحوا نجيبوا الكتان، نشريوه ولا يمدوه quelques personnes، نروحوا les ateliers يخيطوا لنا هادو les bavettes هادو ونسربيهم. درك كيما الى غاية اليوم عندنا واحد 4 ايام ولا 5 ايام، on a commencé à fabriquer des combinaisons de protection للاطباء اللي راهم يخدموا في الوحدات تاع الكوفيد، وبدينا نخدموا في الكمامات هادو للاطباء. خلصنا دوك من الاطباء، دوك نبداو نسربيهم لعامة الناس. ماذا بيك الناس لازم يفهموا باللي كي يلقاو الكمامات هادو تاع الكتان يتباعوا ما يشريوهمش. Ça ne se vend pas. هادو يتمدوا، هادو يتمدوا parce que راهم يخدموهم ناس محسنين، يلقطوا الصوارد ويخدموهم ويتمدوا. Donc كون تلقاو واحد يبيع في هذه او عصابه، ما تشريوش عليه. Ça se donne gratuitement. ومن بعد الانسان كي يحكم une bavette تكفيه، يخرج بها كي يخرج برا، كي يرجع للدار يغسلها، غدوه من يعاود يلبسها. Donc c'est pas la peine d'en avoir 1000. هذه la bavette، donc باش نعطيك quelques détails. Beaucoup de gens، يعني كثير من الناس، تلقاه برا يمشي ولابس la bavette مداير لها هكذا. تقول له اخي علاه راك لابس la bavette هكذا؟ يقول لك دير لي الضيقه، نخيق، تخيقني. لا، l'asiatique كي يلبسها ما ديروش الخيقه. L'asiatique كيما انت، l'asiatique يلبسها. روح روح سقسي الناس اللي راحوا لمكة والمدينه، les seules personnes اللي يلبسوا les bavettes هما les asiatiques، او بلا ما كاين la grippe يلبس la bavette. Donc هذه la bavette باش يلبسها الانسان وما يقولكش دير لي الضيقه ولا دير لي الخيقه، لازم تكون confortable. معناتها le tissu تاعها، الكتان هذا، ما يكونش فيه le nylon. اني شفت انا des bavettes درت على les ateliers، كاين des bavettes مخدومين ب la vaseline ولا ب l'acrylique. كي دير ال bavette مخدومة ب l'acrylique ولا ب la vaseline، كي تركبها تاكلك، ça donne des démangeaisons. يولي المريض بلا ما يحس، par réflexe ينحيها parce que تاكلو في وجهه. ماذا بك يا جماعة كي تخدموا ديروا تطوع، تخدموا des bavettes، تخدموهم ب la gabardine souple ولا avec de la popeline qui ما فيهاش بزاف le polyester. Les dimensions تاع la bavette: la bavette هذه il faut pas تكون فيها، ما لازمش تكون مخدومة هكذا ب les élastiques هادو، parce que la bavette اللي مخدومة ب les élastiques هكذا، كي يديرها الانسان يركبها في ودنيه، بعد 10 دقائق، ربع ساعه، نص ساعه، توجعوه هنا، ينحيها. والهدف من البافيت هذه هو باش ما تخليش الفيروس يدخل. من la bavette انه ما تنحاش كي نكون برا. Donc واش ندير؟ La bavette كي نخيطها تكون ب les élastiques يعقبوا من اللور، deux élastiques كي نلبسها يعقبوا derrière la tête. هادو ما يطلقوش، يقدر الانسان يرقد بها. Les dimensions تاع la bavette، les dimensions يعني القيس تاع la bavette تكون منا فيها 19 سنتيمتر ومنا 22 سنتيمتر. Bon، دوك نوجه نداء للشباب الجزائري، parce que راكم شفتوا la vidéo هذاك نتاع الاخ الكريم تاع بليده، وشفتوا الصنادق، وشفتوا طريقه الدفن تاع الناس اللي يموتوا بالكوفيد. هادو الناس اللي راهم يموتوا بالكورونا فيروس ما همش هما الناس اللي كانوا يخرجوا برا، ماشي هما هادوك اللي يخرجوا برا. Les jeunes entre 18 و 25 عندهم مناعة تاعهم مليحه، ils ont une bonne immunité. اخيرا اوجه نداءين. النداء الاول الى سيادة رئيس الجمهوريه، نطلب منه باش يعمم الوضع الاجباري للكمامة لكي نستطيع احتواء هذا الوباء. انها الوسيلة الوحيدة لاحتواء هذا الوباء، ليس هناك دواء للكورونا. C'est le seul moyen de stopper cette épidémie, le port obligatoire du masque. النداء الثاني أوجهه إلى الشباب الجزائري، parce que les victimes de cette épidémie، الناس اللي راهي تموت من هذا الوباء ماهمش الشبان، للأسف الشديد راهم يموتوا الناس الكبار اللي راهم قاعدين في الديار، اللي راهم محترمين الحجر الصحي، يسلكوا في الغلطات نتاع اللامبالاة نتاع الشبان اللي راهم يخرجوا برا. الشاب راه بين 18 و 30 سنة اللي يخرج برا ويجمع، يهز الوباء من برا ويديه معاه للدار. هو c'est un porteur sain، يعدي باباه ولا يماه ولا جداه عندها une hypertension ولا عندها السكر ولا عندها مرض القلب ولا elle est asthmatique وتموت. Donc هذا الشاب هذا نوجه له نداء، هذا الشباب الجزائري اللي راه ابهر العالم مده عام تاع حراك بسلميته وحضارته. أترجاه، je le supplie de porter la bavette. أترجاه أن يلبس هذه الكمامة لمدة شهر أو شهرين. هذه ماهيش حاجة، ce n'est pas quelque chose impossible à réaliser. هذه ماهيش، ما طلبتش المستحيل. هذا باش limiter باش نقلوا من انتشار هذا الوباء. أترجى الشباب الجزائري الواعي المحترم المتحضر أن يلبس الكمامة لما يخرج من المنزل. أطلب من كل جزائري وأترجى كل الناس أن يلبسوا الكمامة عند خروجهم من المنزل. شهر رمضان بقالوا أسبوعين. كاين بعض الناس راهم يقول لك بلي رمضان هذا كي يجي رمضان بعض العلماء يفتيونا وما نصوموش parce que كاين الوباء. العكس، في شهر رمضان المناعة تاع الانسان تزيد لان كاينه une surproduction نتاع les cellules souches. Donc بالصيام المناعة تزيد، معناه بالصيام الوباء ينقص باذن الله. لو كان كل جزائري يحترم التوصيات الخاصة بوضع الكمامة راح نستوليو على الوباء هذا ونصليو بإذن الله التراويح في المسجد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.